الجمهور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. تحية لكم من أعماق القلب من سويداء الفؤاد، جئت حاملا رسالة حب لكم أجمعين، فنحن من قلوبنا نحب الناس جميعا ونتمنى لهم الخير في الدنيا والآخرة معا. وعندما جئت إليكم أيها الإخوة والأخوات تذكرت هذه اللحمة التي تجمعنا جميعا تحت دائرة 5 مبادئ. الأولى: لله عبادة، للناس رعاية، للأرض عمارة، للقانون طاعة، للسلطة معاونة فيما لا يخالف كتابا أو سنة. هذه المبادئ ال5 التي قدمتها ضمن أبحاثي عن المواطنة ووجوب أن نتعايش ليس فقط تعايشا سياسيا، وإنما نحن نتعايش من قلوبنا، لأننا جميعا عباد الله عز وجل، وآدم من تراب، وخلق البشر جميعا ينتسبون لآدم، فلله عبادة وللناس، كل الناس مسلمين وغير مسلمين. قال تعالى: وقولوا للناس حسنا. ثم للأرض عمارة، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. وللقانون طاعة، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. وللسلطة معاونة فيما لا يخالف شرعا، وقد كان صلى الله عليه وسلم يتعاون مع كل من حوله في جوانب 4: يتعاون في الجوانب الاجتماعية والعلمية والاقتصادية والسياسية. ونحن لن نورد فيما نتحدث فيه إلا آية محكمة أو حديثا صحيحا. وأذكر هنا أنني ذهبت لأخطب الجمعة في أوكلاهوما سيتي في أمريكا. كيف يتعامل المسلم مع غيره بعلاقة الود والحب والتعاون. وذكرت من الأدلة الشرعية، وجاءني شاب أمريكي أسلم قال: إن بعض الشباب هنا علمني بعد أن أسلمت أن من الولاء والبراء أن أقاطع غير المسلمين، حتى أبي وأمي يبكون في التليفونات، أن أجيب عليهم، أن أزورهم. قلت: هذا من الإثم لمن علمك أولا تعليما خاطئا، وأيضا لا بد بنفسك أن تقرأ الأدلة الشرعية. هذا سيدنا إبراهيم، والده كان يرعى، هو الكاهن الذي يرعى الأصنام ويصنع الأصنام ويعلم الناس عبادة الأوثان، ومع ذلك عامله بأرق لغة: يا أبتي
يا أبتي يا أبتي يا أبتي في نداءات 4 سيشهد لها التاريخ، حتى عندما أغلظ له القول قال: سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وطلبت منه أن يتوب إلى الله أولا، وأن يعتذر لأبيه وأمه وإخوته ثانيا، وأن يأخذ لهم هدية قيمة، وأن يزورهم ثالثا، وأن يتودد إليهم وأن يصلهم. ثم ذهبت بعد عدة أشهر لزيارة الإخوة مرة ثانية في المركز الإسلامي، ووجدتهم يستقبلونني، ووجدت هذا الشاب الأمريكي مع أمه، وقد قابلتني محجبة قالت: لقد رددت إلي ولدي ورددتني إلى الإسلام، فأنا أشكرك. ونحن وهو ندعو الأب إلى الإسلام، وأسلم بفضل الله تبارك وتعالى عندما رأى من جمال الإسلام وحسن التعامل مع أي إنسان. Après une salutation que vous avez compris, qui est la salutation à l'Assemblée, à vous tous et à vous toutes, et vous remercier de votre présence et de cette organisation, c'est de rappeler les notions et les fondements de vivre ensemble en islam, qui sont des fondements importants. De ce message tellement important que notre prophète alayhi salatu wassalam, a prêché et a développé, et comment les fondements de ce message sont bien paramétrés, qui ne sont pas laissés à l'interprétation, et qu'on ne peut interpréter d'une aucune manière sans donner la preuve de ce qu'on est en train de dire, et que ces fondements-là se trouvent dans le texte, se trouvent dans le Coran, se trouvent dans la Sunna, et que personne n'a le droit de se comporter, de se conduire, de s'orienter vers les non-musulmans ou même vers les musulmans, si ce n'est par les fondements des principes immuables de l'islam. Il a également, le docteur établit que ces genres de principes s'établissent par notre prophète sallallahu alayhi wa sallam, et que c'est un enseignement qui est immuable et qui se développe dans le sens de la sociologie, de la politique, de l'économie, et qu'il n'est pas laissé au bon vouloir de chacun. Et que nous devons bien entendu d'aller dans ce sens et de travailler dans ce sens. Et il donne un exemple d'une visite qu'il a fait à un centre aux États-Unis, à Oklahoma, dans lequel il avait assisté à une petite anecdote dans laquelle un jeune qui s'était converti à l'islam a coupé peut-être avec sa famille d'origine, notamment avec sa maman, et comment après avoir lui travaillé et dit comment on devait se comporter vis-à-vis de sa famille, avec sa société, ses voisins, et comment il a développé le sens du vivre ensemble dans sa conférence. Il est revenu quelques temps après, il a été surpris par une mère et une dame qui vient, qui est une convertie et qui lui dit qui était la mère de ce jeune, qui se comportait mal, qui s'est complètement transformé, lorsqu'il a compris qu'est-ce que l'islam lui demandait. Ce genre de comportement peut marquer les sociétés dans lesquelles nous vivons. تعالوا مباشرة لندخل إلى الأدلة اليقينية أن رسول الإسلام صلى الله عليه وسلم الذي يساء إليه في العالم كله وفي أوروبا بشكل خاص، وعلى أوروبا أن تضع ميثاق شرف لا تهان فيه المقدسات من أي دين. فقد كتبت منذ 20 عاما كتابا أدافع عن سيدنا عيسى عليه السلام عندما صدرت رواية تسيء إلى سيدنا عيسى عليه السلام إساءة بالغة، ودعوت المسلمين جميعا ألا يصمتوا على أي إساءة إلى المسيح، لأنه رسول الله ولأنه من أنبياء الله عز وجل. نحن نؤمن بجميع الأديان، بجميع الرسالات. نحن كمسلمين دعاة سلام مع العالم كله، ولا يمكن على الإطلاق أن نحيد عن منهاجنا. وكنت في حوار مع أحد الأمريكان قلت له إن رد الاعتداء عند المسلم لا يتوقف أن يكون المعتدي مسلما أو غير مسلم،
فالقرآن في سورة الحجرات يقول: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. فقد يعتدي المسلم على المسلم، ويقتضي العدل والإنصاف أن ننصف الضعيف وأن ننتصف من القوي الظالم. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. وقد أشرفت على رسالة دكتوراه عن الجهاد في الإسلام، كان ملخصها أن باعث القتال ليس اختلاف الدين ولا اختلاف اللغة ولا اختلاف الدار، وإنما الاعتداء من مسلم أو غير مسلم بالأدلة الشرعية اليقينية. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، مسلمين وغير مسلمين. والحديث: إذا أرادني أحد على أخذ مالي هل أعطيه له؟ قال: لا. قال: فإن قاتلني؟ قال: فقاتله. أي إنسان، فإن قتلني فهو إلى لعنة الله، فأنت شهيد. فإن قتلته قال: فإلى لعنة الله. الله بنص واضح يقول في سورتي النساء وسورة الممتحنة نصوص ظاهرة: فإن اعتزلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ويقول سبحانه في سورة الممتحنة: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. هذا هو دين الله عز وجل. تعالوا لنأخذ الموضوع من زواياه الأربع. كيف سن الحبيب محمد نبي الرحمة هذا التعامل مع غير المسلم على المستوى الفردي والاجتماعي، على المستوى السياسي، المستوى العلمي، المستوى الاقتصادي. روى البخاري ومسلم، ولمن يسمعنا من غير المسلمين هذه المراجع الأولى بعد القرآن الكريم، وهي أصح الأحاديث. فروى البخاري ومسلم بسندهما عن جرير بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يرحم الله من لا يرحم الناس. لم يقل الرسول من لا يرحم المسلمين، وإنما قال الناس، وهو عربي فصيح كان يمكن أن يقول من لا يرحم المسلمين، لكنه لم يقل. ولا أنسى هذا الصديق الذي كان عائدا من واشنطن دي سي إلى ميريلاند في منتصف الليل في برد قارس تحت الصفر وثلج كثير، وهناك أمريكي يقف، سيارته تعطلت ويستغيث، وهو يائس أن يقف أحد له، لأن الناس تخشى أن يكون لصا أو قاطع طريق. وأخونا تردد هل يقف ويمكن أن يقتل أو ماذا يفعل؟ قال: يا ربي ألهمني أن أكون سببا في رحمة هذا الإنسان. فوقف وقال له: ما بك؟ قال: تعطلت سيارتي وتليفوني فقدت الشاحن، لا أستطيع الاتصال بالشركة لتأتي إلي، ووقفت منذ ساعة وأشرفت على الموت وأنا فوق 70. قال: لماذا وقفت؟ قال: لأن نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وسلم قال لنا: من كان عنده فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان عنده فضل زاد فليعد به على من لا زاد له. هذا حديث في صحيح الإمام مسلم بسنده عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
والرجل الذي كان يصرف بصره ويريد معونة في هذا الحديث كان غير مسلم، والرسول يأمر أن يعان غير المسلم إذا احتاج إلى معونة المسلم. قال ابن حجر، قال ابن بطال المالكي في حديث النبي لا يرحم الله من لا يرحم الناس، الحض على استعمال الرحمة لجميع الخلق فيدخل فيه المؤمن والكافر والبهائم. ثم أورد الإمام ابن بطال المالكي حديث البخاري في كل ذي كبد رطبة أجر، كل شيء له كبد فيه روح، الرحمة به الإشفاق عليه فيه أجر. وفي صحيح البخاري أن امرأة بغيا رأت كلبا ينهش الثرى من العطش فرقت له فسقته فغفر الله لها وأدخلها الجنة. عندنا أيضا حديث البخاري تهادوا تحابوا. هل هذا التهادي بين المسلم وغير المسلم؟ روى البخاري بسند عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل الهدية ويثيب عليها. هل الهدية فقط بين المسلمين؟ أقول لا. روى البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطى هدية إلى عمر بن الخطاب فأهداها إلى أخ له غير مسلم في مكة. وروى البخاري وأحمد بن حنبل أن امرأة يهودية استضافت النبي ليأكل الطعام عندها وقد دست السم في الطعام، وقد قبل النبي صلى الله عليه وسلم ولم يكن يعلم بخيانة المرأة، لكن الشاهد أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمتنع عن قبول استضافة المرأة، عن قبول أن يأكل لدى المرأة اليهودية. وذهب وأكل أحد الصحابة فمات بها، وأراد النبي أن يأكل فلاك جزءا منها، فجاء له جبريل وقال لا تفعل، لا تأكل منها فإنها مسمومة. وصريح القرآن يقول سبحانه وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب. قال العلماء أيجيز القرآن أن يتزوج المسلم من غير المسلمة إلا وسوف يحبها، سوف يتعايش مع أهلها، سوف يتقارب مع قومها؟ إن الله لا يأمر بالعبث، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. إنه الله جل في علاه، بل أنصف القرآن أهل الكتاب اجتماعيا فقال سبحانه ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. قال ابن تيمية ما دام فيهم الأمين والخائن فلا حرج من قبول شهادة الأمين ولو لم يكن مسلما. غيروا دي يا سيدي، غيروا دي. Slide suivant. Donc la diapositive suivante, s'il vous plaît. Si vous pouvez maintenir la diapositive exposée. Voilà. نكمل ولا تقول خلاص؟ Donc un jour j'étais en débat avec un Américain et je lui expliquais la chose suivante. Il était très étonné que la question du combat en islam ne se fait pas en fonction de la nationalité ou de l'ethnie ou de la religion de celui qu'on combat. Elle se fait selon un critère unique. Ce critère, c'est l'injustice. Lorsqu'il y a de l'injustice, le combat est autorisé pour lever l'injustice. Que ce soit contre le musulman ou contre le juif ou contre le chrétien ou contre l'athée, ce n'est pas ça qui est important.
Ce qui est important, c'est la levée de l'injustice. Et on le voit dans sourate l'Écloison, chapitre 49, lorsque Allah subhanahu wa ta'ala dit, si même deux groupes de croyants s'entretuent ou se combattent les uns les autres, alors combattez la partie qui est injuste jusqu'à ce qu'elle revienne au regard et au droit de Dieu. La question donc de recours à la force n'est autorisée que dans ce sens. Et le verset du Coran dit qu'une fois que ces gens-là s'arrêtent et ils reviennent vers la droiture, Dieu ne vous a donné aucune voie de recours contre eux. Il y a également l'adage du prophète sallallahu alayhi wa sallam, ou plutôt le hadith qui dit « Celui qui n'est pas miséricordieux, man la yarham la yurham » celui qui n'est pas miséricordieux, il ne lui sera pas fait miséricorde. Le hadith d'entraide également, et qui parle du bon voisinage, et que la question de la rahma, la sphère de la rahma, tout le monde rentre dedans, même les humains, les non-humains, les animaux, et que le prophète sallam dit, dans chaque foi d'où, c'est-à-dire dans chaque être vivant, quel qu'il soit, il y a une sadaqa, c'est-à-dire il y a une aumône que vous pouvez faire. On nous parle également de cette femme qui est rentrée au paradis parce qu'elle a donné à boire à un chien qui était assoiffé. Et on nous parle également de la manière dont le prophète sallam était doux avec les compagnons et comment il fait des cadeaux, notamment à Omar al-Khattab. Et que la nourriture aussi, pour montrer le bon voisinage et le bon vivre ensemble, la nourriture des gens du livre nous est licite, leur nourriture nous est licite et notre nourriture leur est licite. Les femmes chastes et vertueuses parmi les gens du livre, juives et chrétiennes, sont donc autorisées en mariage aussi aux musulmans. Oui, donc slide suivante. ناتي إلى الجانب الثاني. تحدثنا عن الجانب الاجتماعي في التواصل مع غير المسلم على المستوى السياسي. نحن عندنا حوادث عديدة، هذه الحوادث منها ما كان قبل الرسالة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لقد دعيت في الجاهلية إلى حلف، اللي هو حلف الفضول، لو دعيت لمثله في الإسلام لأجبت. حلف الفضول تجمع سياسي لإنصاف الضعفاء من الأقوياء. إذا كان هناك ظلم من الأقوياء في السلطة، الأقوياء من الأغنياء على الفقراء أو العبيد أو الضعاف، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لقد دعيت إلى حلف في الجاهلية، لو دعيت لمثله اليوم لأجبت. لا يمتنع أن يكون حليفاً لغير المسلمين من أجل نصرة الحق والعدل. النبي صلى الله عليه وسلم في أخطر رحلة في تاريخ حياته، الهجرة من مكة إلى المدينة، يستعين بواحد مشرك اسمه عبد الله بن أريقط، هادياً خريتاً، عنده خبرة وعنده أمانة، عنده أمانة لا يخون الأمانة، لأن الله قد علم أنهم سيرصدون مبالغ جمة ضخمة لمن يأتي برأس محمد وأبي بكر. فهذا الرجل لو كان خائنا مع كونه خبيرا لدل على محمد صلى الله عليه وسلم، لكنه لم يفعل، وإنما ظل يكتم الأخبار ويتلمس الطرق حتى أوصل النبي صلى الله عليه وسلم وهو مشرك أوصله إلى المدينة المنورة. أيضا من أدق الأعمال في تاريخ الدولة، وأي الدولة، شغل المخابرات. القبيلة الأولى التي كانت تقوم بدور المخابرات لدولة النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقوم بها قبيلة خزاعة، وأكبر معركة في تاريخ الأمة انتصر فيها المسلمون، لم يقتل فيها مسلم، وإنما كانت قريش قد سلطت بني بكر فقتلت 2 من بني خزاعة. بني خزاعة غير مسلمين، لكن في حلف وفي عهد مع الرسول صلى الله عليه وسلم على الدفاع المشترك. وفي هذه الواقعة لما جاء عمرو بن سالم الخزاعي يستنجد بالنبي صلى الله عليه وسلم قال: نصرت يا عمرو بن سالم،
ولأول مرة يتحرك جيش 12,000 لفتح مكة لتأديب قريش من أجل قتلهم 2 غير مسلمين. الآن العالم يشرف على قتل عشرات الآلاف في سوريا دون أن يفعل شيئا، بل يمد الغاصب جزار الأسد بما يشاء وبما يريد. هذا عالم يحتاج إلى الرحمة المهداة من الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. جيش يسير من الرسول صلى الله عليه وسلم لأول مرة ب10,000 مقاتل من أجل 2 غير مسلمين قتل ظلما من بني بكر حلفاء قريش، فقام النبي بحربهم. ونحن في عالمنا اليوم الذي لا يعرف رحمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالإنسانية ولا بالإنسان، فيدعون إخواننا في سوريا يلاقون العذاب المهين الرهيب والاغتصابات للأطفال للنساء، قتل بالجملة، سلخ الجلود. تعالوا إلى النبي الرحمة المهداة فتعلموا كيف تكون الرحمة وكيف تكون السياسة. الرسول صلى الله عليه وسلم يمارس الهدية مع ملوك العالم، ويتلقى الهدية من ملوك العالم غير مسلمين، ويتعاون كما جاء في حديث البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل هدية ملك أيلة وهي بغلة بيضاء. وفي البخاري ومسلم أن أكيدر دومة الجندل كان نصرانيا وأهدى إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثوبا من حرير، فأخذه النبي منه رغم أن لبس الحرير للرجال حرام، وأهداه لعمر، وعمر أهداه لأخيه غير المسلم في مكة المكرمة. قال ابن قدامة المقدسي الحنبلي: يجوز قبول هدية غير المسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أعطى وأخذ الهدية في أحاديث عديدة. بس هو مش ماشي معايا، أنا سابق بكثير. يكمل يعني. Donc là, nous avons un petit décalage entre les slides et la conférence. Donc merci de suivre et d'arriver. Hadi slide cam. Donc là, nous sommes à la slide du cadeau qui a été fait à Tabouk. Malik Aïla. Malik مستوى الاقتصادي. Voilà, nous sommes donc au niveau du niveau économique, al-mustawa al-iqtisadi. Donc on vous demande de bien vouloir donc non, la troisième, numéro 3, en bleu, s'il vous plaît. Encore, voilà. Donc maintenant on est en phase. Donc à chaque fois qu'il dira slide, on change, s'il vous plaît. الجانب الثالث هو الجانب الاقتصادي. هل تعامل النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة مع غير المسلمين في الجانب الاقتصادي أم لا؟ قال ابن حجر العسقلاني في شرحه لصحيح البخاري في كتاب فتح الباري، شرح صحيح البخاري لابن حجر العسقلاني، يذكر عن المهل بن أبي صفرة: يجوز العمل عند غير المسلم بشرطين: أن يكون العمل مباحاً، وألا يعين غير المسلم على الإضرار بالمسلمين. إذا وجد هذان الشرطان فلا حرج على الإطلاق أن يعمل الإنسان لدى غير المسلم. وقد كان سيدنا خباب بن الأرط يعمل حداداً عند عقبة بن أبي معيط وعند النضر بن الحارث، وتجمعت له أموال وذهب يطلبها منه. قال: أعطني أموالي. المسلم له أموال عند غير المسلم.
قال: لا أعطيك إلا أن تكفر بمحمد. قال: والله لا أكفر به. قال: إذن أعطيك هذا المال في الآخرة، ما دمتم تقولون في آخرة سأعطيك هذا المال في الآخرة. فنزل قول الله تعالى في آيات من سورة مريم الذي ادعى أنه سوف يعطيه هذا المال في الدار الآخرة. الله سبحانه وتعالى يتوعده. أقول هناك أحداث كثيرة كان غير المسلم يعمل لدى المسلم، المسلم يعمل لدى غير المسلم. أيضا روى البخاري عن أنس: كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم، يعني واحد عايش غير مسلم في بيت النبي، يعني الأسرار كلها من أولها إلى آخرها يعرفها هذا اليهودي. فمرض هذا اليهودي فلم يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فعاده النبي مريضا، ذهب إليه لكي يعوده مريضا، فأسلم هذا الغلام من رفق ورحمة النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الغلام. ابن حزم في كتابه الإحكام في أصول الأحكام وفي كتابه المحلى يقول: يجوز لغير المسلم نسخ المصحف وبناء المساجد، غير المسلم ينسخ المصحف ويبني المساجد ويأخذ على ذلك أجرا ولا حرج. النبي صلى الله عليه وسلم كما روى البخاري بسند عن عبد الله بن عمر لما دخل إلى خيبر أبقى أهلها على الأرض وأخذ منهم ضريبة اللي هي اسمها الخراج، واستقرت الأوضاع على هذا النحو. وعن عائشة قالت، وهذا حديث في البخاري أيضا: توفي النبي صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي، اقترض مالا من غير مسلم، فقال له: طيب أنا أضمن منين أنك تسد هذا المبلغ؟ أعطني شيئا. فأعطاه درعه صلى الله عليه وسلم. تعامل مالي حتى في الاقتراض. ألم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يجد عند كبار الصحابة وأغنياء الصحابة من يقترض منهم؟ وإنما أراد أن يشرع لنا أن هذا جائز، لا حرج أن تقترض منهم وأن يقترضوا منك، أن تتعامل معهم وأن يتعاملوا معك. فابن حجر يقول: إنما فعل ذلك لبيان جوازه. على المستوى العلمي النبي صلى الله عليه وسلم أنك تتعلم من غير مسلم كان يقول: الحكمة ضالة المؤمن أن وجدها في أي مكان ومع أي شخص، أن وجدها فهو أحق الناس بها، لكي يدفع المسلم ليتعلم من أي إنسان عنده علم. وأسرى غزوة بدر كانوا غير مسلمين، جعل فداء كل أسير أن يعلم 10 من المسلمين. المعلم. ونحن ما زلنا نتواصل مع أساتذتنا الذين علمونا اللغة الإنجليزية في أمريكا، ما زلنا نتواصل إلى الآن. لا أنسى أبدا أن أول من دافع عني في أمريكا عندما تجمع قوم لا ينصفون فهاجموني في أمريكا، قبل أن يرد أي مسلم ردت أستاذتي التي كانت تدرسني اللغة الإنجليزية، قالت: منذ 17 عاما وأنا أدرس اللغة الإنجليزية لغير الناطقين باللغة الإنجليزية، ولم أجد في كل طلاب الذين درست لهم أحدا في أخلاق ولا في كذا ولا في كذا. أنا لا أقول ما قالته حتى لا أمدح نفسي، وإنما قالت كلاما من أرفع ما يمكن أن يذكر. قالت: هذا الكلام لا يمكن أن أصدقه، وقد رأيت بعيني أي شاب في المجموعة يحتاج إلى كتاب يأتي له به في اليوم التالي، إذا لخص أي شيء في الموضوعات التي تطرح
يصور نسخ على حسابي لكل الطلاب في الفصل. قالت: لم أرى شابا أو رجلا متعاونا مع غيري كما رأيت، وما كنت أفعل ذلك إلا تطبيقا لمنهج النبي صلى الله عليه وسلم، الرحمة المهداة إلى البشرية جمعاء. أقول إن الدكتورة زغريد هونكا الألمانية الله ليس كذلك، تقول: نحن لم نعرف حضارة دخلت على حضارة أخرى إلا أبادتها إبادة كاملة. وأنا أقول لكم، عندما دخل الأمريكان إلى العراق في أغسطس 2003 كان أول شيء نهبوه هو المتحف العراقي ودار الوثائق العراقية والمخطوطات العراقية، تماما كما حدث من المغول عندما دخلوا سنة 656 على العراق والشام. لقد جاءوا على تراث الأمة الإسلامية فأهدروه ورموه في نهر الفرات، فظل نهر الفرات شهورا ودجلة الماء أسود من مداد الكتب. تقول الدكتورة زغريد هونكا: لم تعرف أمة في العالم احترمت فكر غيرها وثقافة غيرها وحضارة غيرها فأخذته واستفادت منه كما حدث من المسلمين. وأنا أقول لكم، عندما درست هذا التعامل من المسلمين وجدته يندرج تحت 3 نقاط. تعامل المسلمون مع الفكر الحضاري اليوناني، الآشوري، الهندي، الروماني، الصيني ب3 منهجيات. رقم 1 الاستيعاب، قرأوه كله، استوعبوه استيعابا جيدا. 2 التصحيح، فيه أخطاء عقدية، فيه أخطاء أخلاقية، فيه أخطاء تشريعية، صححوه. 3 طوروه وأضافوا عليه وجعلوه عملاقا في جسم الحضارة الإسلامية. لم يخاصموا فكرا لأنه فكر الآخر، ولم يهملوه كما ذكرت الدكتورة زغريد هونكا في كتابها شمس الله تشرق على الغرب، وقد ترجم لأكثر من 20 لغة. شمس الله تشرق على الغرب، طبع ملايين الطبعات. وتقول عن الضابط الليفوري الألماني الذي تحرك بيد البابا أوربان الثاني في سنة 1009 ميلادية. هذا البابا حرك أوروبا لكي يقتل المسلمون في أرض الشام وفلسطين بدعوى كاذبة أن المسلمين هدموا قبر المسيح، ولا يوجد قبر المسيح أصلا، وإنما هي أكذوبة تماما كما كذب مستر بوش على العالم، فغزا العراق بحجة أن هناك أسلحة نووية ولم توجد حتى الآن. أقول جاء 1,000,000 شخص من أوروبا إلى بلاد العراق، إلى بلاد الشام، إلى فلسطين، قتلوا في يوم واحد 70,000. لكن لما جاء صلاح الدين الأيوبي كان الحلم، كان الصفح، كان العفو، كانت السماحة مع الملوك، مع النساء، مع الأطفال، مع الضعاف، مع الجنود، حتى قال الضابط الليفوري إننا عندما دخلنا إلى فلسطين لم نترك أمامنا كائنا حيا من إنسان أو حيوان أو طير إلا قتلناه. فلما صرنا أسرى صلاح الدين ولم يعد لنا سلطان، عاملونا بالإحسان والفضل وآثرونا بقليل الطعام الذي بأيديهم. لقد جاعوا ليطعمونا ولم يعاملونا بالمثل، وإنما عاملونا بالإحسان. ولا شك أن هذا من قيم وأخلاق الإسلام العظيم.
هذه شهادة لضابط ألماني غير مسلم قتل بيده، ثم لما صار أسيراً أحسن إليه. هذه أخلاقنا، هذا ديننا. بل إنني أريد أن أتحدى العالم إن أفضل مترجم في تاريخ الأمة كان نصرانياً في دار الخلافة الإسلامية، وهو الذي يراجع وراء كبار العلماء المسلمين في الترجمة للمترجمات اليونانية، هو إسحاق بن حنين، وكانت تجرى له الأرزاق بأفضل مما يأخذ المسلم. بل إنني أزيدكم أن خاصة الأطباء لكبار الخلفاء كانوا غير مسلمين، كانوا إذا وجدوا طبيباً غير مسلم أميناً حاذقاً لم تكن عند أمة الإسلام هذه الحساسية على الإطلاق. أقول: ما هي الضوابط؟ ضوابط تعامل المسلم مع غير المسلم. هناك ما لا يجوز التراضي ولا التعاون فيه بين المسلم وغير المسلم. رقم 1: الشرك والمعاصي والرضا بها. الله تعالى يقول: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. اسمعوني جيدا: لقد جئتم شيئا إدا، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن معيشتنا بين غير المسلمين الذين يشركون مع الله إلها آخر لا يجوز لنا أن تجعل قضية التثليث والشرك أمرا عاديا، وإنما هو أمر إد كما قال الله في القرآن: لقد جئتم شيئا إدا، عظيما شديدا، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. السكر، العربدة، التحلل بين الرجال والنساء، لا يجوز أن يألف الإنسان هذه المعاصي أبدا. تعفوا نساؤكم في المحرم وتجنبوا ما لا يليق بمسلم. إن الزنا دين إن أقرضته كان الوفى من أهل بيتك فاعلمي. يا هاتكا حرم الرجال وقاطعا سبل المودة عشت غير مكرم. لو كنت حرا من سلالة طاهر ما كنت هتاكا لحرمة مسلم. ولا مانع من الحوار مع غير المسلمين الذين يتخذون هذه الأشياء شيئا عاديا. إحدى الأساتذة التي درسنا لي أيضا في الولايات المتحدة الأمريكية اللغة الإنجليزية قالت: أنا لسبنيا مثلية، أعيش مع امرأة منذ سنوات، وما الحرج في ذلك؟ قلت لها: هل تسمحين بحوار راقي علمي؟ قالت: أسمح. بلا حرج؟ قالت: بلا حرج. وهذا هو الحوار الذي نريده، لا نزيد عليه، حوار فقط. قلت لها: الله خلق الذكر والأنثى في الإنسان في كل شيء، ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. قلت لها: تعرفوا تعيشوا من غير الكهرباء؟ قالت: لا، مستحيل نعيش من غير الكهرباء. لو أدخلنا السالب مع السالب يبقى في كهرباء؟ قالت: لا. الموجب مع الموجب؟ قالت: لا. لو أبعدنا السالب عن الموجب في كهرباء؟ قالت: لا. إذن لابد من التقاء السالب مع الموجب حتى تنار الكهرباء ونعيش في التدفئة ونعيش مع كل منتجات الكهرباء الرائعة في حياتنا المعاصرة. ده رقم 1. 2: قلت لها: المغناطيس السالب مع السالب يتنافران، الموجب مع الموجب يتنافران، opposite attract، المختلف بيشد بعضه. الموجب مع الموجب
الموجب مع السالب يتجاذبان بقوة. قالت نعم. الثالثة الجاذبية الأرضية، لولاها لكنا نطير في الهواء، سالب وموجب. الرابعة السحاب، شحنات السحاب، لولا الماء ما عشنا، شحنات سالبة وموجبة يتحالفان. ألم ترى أن الله يجزي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله، وننزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عمن يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. قالت في نهاية الحوار You got me، يعني أنت غلبتني، وأنا صرت لأول مرة أعتقد يقينا أن ما أفعله هو خلاف الفطرة، هو خلاف نظام الكون كله، هو خلاف الحقيقة. نحن نريد حوارا، ومن حقنا أن نتحاور، ولا يجوز لأحد أن يحبس عن أحد حقه في أن يقول الكلمة. في أول شيء في الإنجيل في البدء كانت الكلمة. أتريدون أن تحجب منا الكلمة وتظل الكلمة الوحيدة التي تقال هي كلمة غير المسلم، حتى لو كان المسلمون في العالم 1,700,000,000 مسلم لا مقعد لهم في هيئة الأمم المتحدة، لا يعتبرونهم شيئا إذا ظلم أو قهر مسلم هنا أو هناك، لا قيمة له. فإذا ظلم غير المسلم قامت الدنيا ولم تقعد. أهذا هو العدل الإنساني؟ لهذا قامت عصبة الأمم المتحدة التي قادتها بريطانيا سنة 1923. هذا هو العدل الذي قامت من أجله هيئة الأمم المتحدة التي قادتها أمريكا بعد الحرب العالمية الثانية سنة 1945. يا قوم تعلموا العدالة من الإسلام، من نبي الرحمة محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. تعالوا إلى هذا المعنى. انصر أخاك ظالما أو مظلوما. انصر أخاك ظالما أن تكفه عن ظلمه، مفهوم جديد. لا أن تضرب معه ظالما، وإنما أن تكفه عن ظلمه وأن تنصف المظلوم ولو كان غير مسلم. وأنا أقول لكم كلمة أريدها لوجه الله، ليست من أجل ما يقال عني هنا أو هناك. هذه الكلمات قلتها سنة 2001 بعد أحداث سبتمبر، قلتها على الأشهاد إننا ننكر أن يقتل أي إنسان بريء من أي دين، لأن آية المائدة أنه من قتل نفسا لم يقل القرآن مسلما، من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. قتل إنسان واحد كأنما قتل الناس جميعا. ثم قلت وأصلت أن المسلم إذا كان في دولة غير إسلامية وتم الاعتداء عليها، وهو حصل على الجنسية، حصل على العلم في هذا البلد غير الإسلامي، على المال، على الحرية، وفاء لحق هذا البلد إذا ظلم، أن يقف مع بلدته أو البلد التي يعيش فيها وأن يحارب في جيوشها بشرط أن تكون مظلومة. أما إذا كنت في دولة إسلامية فقامت بالحرب على دولة غير إسلامية حربا ظالمة، فلا يجوز لك أن تشترك في جيشها على الإطلاق. طبعا هذا الكلام أعجبهم من جانب، لكن لم يعجبهم عندما قلت بعد أحداث سبتمبر أننا لا نرضى أن يفرق بين إنسان وآخر. إذا ظلم إنسان في فلسطين يفرق بين الناس بعضهم وبعض، إن كان فلسطينيا أو غير فلسطيني. لا نرضى أن يفرق بين الناس على أجناسهم، على قوة دولتهم،
وإنما أي إنسان في العالم، أي إنسان يظلم في العالم يجب على العالم أن ينتصف له، وأول من ينتصف من الظالم هو المسلم، حتى لو كان الظالم هو مسلم. فتقف مع غير المسلم إذا ظلم في وجه أخيك المسلم إن كان ظالما. هذه مبادئنا التي ننادي بها في كل مكان في العالم. قلت لا يجوز أن يتعاون مسلم مع دولته الإسلامية إذا اعتدت على غير المسلمين، ويجب أن يدافع المسلمون المواطنون في الدولة غير الإسلامية إذا اعتدي عليها ظلما ولو من دولة إسلامية. لا تجوز مشاركة أمريكا في الاعتداء على العراق وأفغانستان وباكستان، لأن هذا الأمر لم يصل إلى التحقيق. أمريكا بعد أحداث سبتمبر لم ترسل القضية كلها إلى اليوم إلى سبريم كورت، إلى القضاء، لنعرف من الجاني، وإنما من اللحظة الأولى اتهم المسلمون، من اللحظة الأولى. هل هذه عدالة أن يتهم الناس ظلما قبل أي تحقيق؟ ما يجب أو يستحب التعاون بين المسلم وغيره، حسن الجوار وفتح أبواب الحوار. 2. المشاركة الفعالة في كل المشاريع الإنسانية التي تساهم في علاج أمراض الفقر والجهل والمرض، المشاركة في مشاريع التنمية، المشاركة في نظافة البيئة ومحاربة التلوث، المساهمة في تخفيف آلام ذوي الاحتياجات الخاصة، المساهمة في محاربة الجريمة والمخدرات، المساهمة في جمعيات الرفق بالحيوان، أداء واجب المواطنة الراشدة وليس فقط استلام حقوقها فيما لا يخالف أصلا شرعيا. فنعيش مع هذه الخماسية: لله عبادة، للأرض عمارة، للناس رعاية، للقانون طاعة، للسلطة معاونة فيما لا يخالف شرعا. فإذا انحرف القانون عن الشرع والسلطة إلى الشر فلا تجوز الطاعة ولا تجوز المعاونة، والطريق الوحيد للإصلاح هو النصح والدعوة للإصلاح والمشاركة في الانتخابات. ولا يجوز الانقلاب على الشعب قتلا وإرهابا أو على الأرض إفسادا وتخريبا. هب أن هناك انحرافا شديدا في القانون، هذا الأمر وبخاصة في الأقليات غير المسلمة لا يجيز للإنسان أن يتحول للناس رعاية إلى القتل والإرهاب للناس. للأرض عمارة، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها، إلى الإفساد والتخريب لا يجوز. إذا قامت القيامة، هذا حديث الحبيب صلى الله عليه وسلم: وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها. هذا هو شأن المسلم، يعمر لا يدمر، يعمر أينما ذهب، في أرض الإسلام وفي غير أرض الإسلام، في أي مكان يذهب إليه هو معمر لهذه الأرض بنص القرآن: هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. نحن نريد لكل مسلم أن يفخر أنه مسلم يحمل هذا المنهج: لله عبادة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، للناس رعاية، وقولوا للناس حسنا. لا يرحم الناس لا يرحم الله من لا يرحم الناس. للأرض عمارة، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. للقانون طاعة، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وللسلطة معاونة، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ومن هنا يجب أن نفهم الهدي النبوي والهدي القرآني في التعايش السلمي مع المسالمين من كل جنس ودين، ولا تجوز معاونة المعتدي ولو كان من المسلمين. لهذه الآية
أنا أريد أن أذكر قصة سنة 77. أول ما دخلت كليات دار العلوم جامعة القاهرة، جاءني شاب بعد أسبوعين وقال لي: ما شاء الله أنت ملتحي. وكانت هذه اللحية نادرة ليست فقط قليلة. هل يمكن أن تأتي معنا في جماعتنا؟ قلت: أي جماعة أنتم؟ قال: نحن جماعة التكفير والهجرة. ما هي مبادئكم؟ قالوا: نحن نكفر الناس بالمعصية، ونحن نذهب إلى الجبال لنتدرب لكي ننقض على السلطة فننهي هذه السلطة بالقوة ونقيم شرع الله. قلت له: تعتزلون الناس في الجبال وتتدربون من أجل قتال السلطة؟ قال: نعم. وتكفرون الناس بالمعصية؟ قال: نعم. قلت: ما هي أكبر جريمة في الإسلام بعد الشرك؟ قال: القتل. قلت: قال الله تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. هم المؤمنين. والإمام البخاري عامل باب في كتاب الإيمان، باب وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، ثم عقب فقال: فسماهم المؤمنين. يعني مع كونهم يقاتل بعضهم بعضا لم يكفرهم ربنا ولم يخرجهم ربنا من الإيمان ولا من الإسلام، وإنما أبقى على اسمهم المؤمنون، فسماهم المؤمنين. قلت: ماذا تقول في هذه الآية؟ قال: أنت شكلك كده ما تنفعش معانا خالص. قلت له: نعم، أنا فعلا ما ينفعش معاكم. أنا فطرت كإنسان فلاح، ولدت في قرية أحب الناس جميعا ونقدم الإحسان إلى الناس جميعا. قلت: سأبقى بين الناس، مسلمهم وغير مسلمهم، صالحهم وطالحهم، أدعوهم إلى الله على بصيرة، كما قال سبحانه في سورة يوسف: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. والحمد لله جربت هذا المسلك في رحلاتي حول العالم. في إقامتي في أمريكا كان لي جيران غير مسلمين. في رمضان، في اليوم الأول من رمضان، قبل أن أستضيف العلماء والأئمة، أول استضافة في بيتي كانت لغير المسلمين، لجيراني في السكن ولمن نتعامل معهم في البنوك، في مجلس المدينة، في مدرسة أولادي. كنا نجمعهم ويأتون إلى بيوتنا ونتحاور ونتعاون. وعندما كنت أسافر إلى بلد مصر أو إلى أي بلد في العالم، كان هؤلاء الجيران غير المسلمين كانوا يقومون متطوعين بقص الحشيش أمام بيتي. يقولون: لأننا لم نجد جاراً يحسن إلى جاري حتى منا نحن الأمريكان كما تحسن إلى الجار. لم نطبخ طعاماً إلا أهدينا جيراننا وهم يهدوننا. نريدكم إخواني وأخواتي أن تكونوا نوراً يمشي في الناس، كما جاء في سورة الأنعام: أو من كان ميتاً فأحييناه وجعلنا له نوراً يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. أريدكم إخواني وأخواتي، أبنائي وبناتي، أن تقتربوا من هؤلاء اقتراب المشفق عليهم، كما جاء في صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد ناراً فجعلت الجنادب والفراش تتقاذف فيها، وأنا آخذ بحجزكم إلى الجنة وأنتم تتفلتون مني. المواطنة الراشدة تعني التعامل مع المواطنين رعاية، وللأرض عمارة، وللقانون طاعة فيما لا يخالف كتابا أو سنة، وللسلطة معاونة فيما لا يخالف شرعا. والطريق الوحيد للإصلاح هو النصح والدعوة للإصلاح والمشاركة في الانتخابات. عندي كتاب عن وجوب المشاركة في الانتخابات كطريق للإصلاح في الغرب،
ولا يجوز الانقلاب على الشعب قتلا وإرهابا أو على الأرض إفسادا وتخريبا. ندعو غير المسلمين أن يكونوا منصفين في فهم هذا الدين وفقا لفقه التأصيل والتنزيل معا، وليس التنزيل على الواقع فقط. جزاكم الله خيرا وشكر الله لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc, séquence. Donc, séquence avec le rappel du pacte des vertueux, Hilful Fudul, auquel notre prophète a participé, et par rapport auquel il a dit que s'il était invité, non pas en tant que messager, mais en tant que membre de ce pacte, il répondrait. Nous voulons aussi rappeler, ou il rappelle, docteur, que le fait de... Est-ce que le monde aujourd'hui peut trouver normal, le monde qui appelle à la mondialisation, le monde qui appelle à la communication, qui appelle à la solidarité internationale, trouve-t-il normal qu'il y ait aujourd'hui des dizaines de milliers de morts en Syrie, alors que le monde est spectateur et qu'il trouve des raisons de ne pas intervenir et de ne pas faire cesser, coûte que coûte, le massacre qui se passe aujourd'hui en Syrie? La paix de l'islam et la paix du message de l'islam, lorsque un État, même non musulman, serait envahi ou serait détruit ou serait assailli, on aurait le devoir de le défendre. Les relations commerciales dans l'État de l'islam et dans la société musulmane montrent comment les compagnons, comme Khabbab ibn al-Arath, qui travaillait chez un non-musulman, comment d'autres compagnons travaillaient chez des juifs, comment le prophète avait des voisins juifs auxquels il rendait visite, comment ces relations sociales étaient tellement belles et tellement importantes. Nous voyons d'ailleurs un témoignage d'une non-musulmane qui est le docteur Sigrid Hunk dans son livre « Le soleil d'Allah brille sur l'Occident », très beau livre qu'on vous invite à lire, dans lequel elle montre comment la civilisation musulmane a tellement régné, que cette civilisation a tellement rayonné. Il rappelle dans ce livre d'ailleurs comment en 106, le pape avait lancé des croisades en lançant un mensonge, une rumeur, comme quoi les musulmans s'étaient attaqués au tombeau du Messie, du Christ, alors que c'était quelque chose de tout à fait faux. Et ces mêmes soldats qui iront dans les croisades verront qu'ils seront soignés par leurs ennemis, ils seront protégés, ils seront bien traités lorsqu'ils seront des prisonniers. Tout cela est tellement important, mais nous devons le connaître et le savoir, et nous devons le transmettre. Lors d'un dialogue avec une femme non musulmane, le Ustad dit que justement ce dialogue est très important et qu'il a pu lui prouver et il a pu lui démontrer que les signes que Dieu a établis sur la terre et dans les cieux et l'équilibre naturel, l'équilibre de la faune et de la flore, l'équilibre du monde est quelque chose de très important et que Dieu a établi ces signes afin qu'ils soient un témoignage pour l'humanité. Témoignage aussi qu'il a fait lors du 11 septembre, lorsqu'il y a eu donc les attentats, c'est de rappeler que toute personne qui tue une personne, quelle qu'elle soit, c'est comme s'il avait tué l'humanité entière, comme le dit le verset de la table, de Sourate la table servie, et que celui qui fait revivre une âme, c'est comme s'il avait fait vivre l'humanité entière. Et qu'il rappelle également que le musulman qui vit dans un pays, qui s'enrichit dans ce pays, qui étudie dans ce pays et qui est citoyen de ce pays, a le devoir de défendre ce pays si jamais ce pays est attaqué injustement et qu'il a le devoir de participer à la défense de ce pays. Que nous avons des valeurs et que nos valeurs ne divisent pas les gens en fonction de leur ethnie ou de leur religion, mais de leur justice ou de leur injustice. Et on voudrait que ce soit également appliqué d'ailleurs au peuple palestinien. Nous sommes justement dans ce travail-là, sur cette terre. Nous serons, nous, musulmans, avec le non-musulman, contre le musulman, si ce premier, c'est-à-dire le non-musulman, subit une injustice. Et nous n'avons aucun doute, parce que notre religion est bien fondée sur ce genre de principe. Nous sommes là pour construire la terre, Imaratul Ard. Nous sommes là pour la justice, nous sommes là pour l'entraide avec tous les peuples. Nous sommes là à cet appel-là et nous sommes là également pour obéir aux lois des pays où nous vivons, tant que cela ne nous demande pas de rentrer en contradiction avec notre foi et notre croyance, et c'est généralement pas le cas, et que dans cela, nous avons toute une société à construire. La conférence est riche en enseignements
Et ce que nous vous promettons, c'est que nous avons chargé, dans la programmation un certain nombre surtout de jeunes filles et surtout des lycéens du lycée Averroès qui travaillent avec nous dans les résumés d'une conférence. فنلخص محاضرات كلها وستخرج في نشرة إن شاء الله وسنأخذ بكل ما قال به يعني الأستاذ. وفقط يعني الكلمة الأخيرة هو نداء. إذا أنت قلت أطلقت نداء. j'appelle tout le نقول بالفرنسية tous les النداء الأخير لغير المسلمين. Voilà, donc en fait, il appelle les non-musulmans, c'est une prière faite aux non-musulmans, de chercher à comprendre cette religion dans sa profondeur et non pas sur les comportements déviants de certains musulmans qui n'ont rien compris à leur islam. Barakallahu fikum, merci pour votre écoute. هي في محاضرات من غير أسئلة فأسئلتكم إن شاء الله على الهامش فقط. Donc nous avons 15 minutes, pas plus, pour la prière, s'il vous plaît, et on revient avec un chant, un très beau chant, donc il y a une surprise. Donc 15 minutes 15 دقيقة لصلاة المغرب ثم نعود مباشرة فورا ففي مفاجأة إن شاء الله. وبارك الله فيكم ونشكر مرة أخرى أستاذنا الكريم.